متابعينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا في بلدية الحمادية وبالتحديد في محل عزيز برو موبايل. راكم على بالكم أنا أتوسط يعني شخصيتين مرموقتين في المجتمع الجزائري. على يميني الأخ فؤاد معلي صاحب صفحة الجزائر الخضراء ومحبوب كل الجزائريين، وعلى يساري الأخ عزيز سعودي محبوب أيضا كل الجزائريين. ان شاء الله نتمنى له كل التوفيق. يعني كما يقول لك رب ضارة نافعة. الصفحة تاع الاخ فؤاد معلي كما شفتوا كما تفاعل معها الشعب الجزائري كامل راحت له يعني، والحمد لله راهو تم استرجاعها من قبل الاخ عزيز سعودي ابن بلديه الحماديه. اليوم راهو زارنا خونا فؤاد معلي، مرحبا بك خونا فؤاد في بلديه الحماديه ومرحبا بك. ربما تفضل، احنا ça fait plaisir كي تجي زرتنا، تفضل. ربما قلنا كلمة يعني الزيارة هذه وعلى الصفحة كيفاش جات وكيفاش راحت. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. مكتوب ربي كيفاش بسبه الصفحة هذه زدنا عرفنا بزاف من الشعب الجزائري ما موقفش معنا. جات السبه تاع عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. الحمد لله يا ربي، اليوم رانا مع عند خاوتنا تاع الحماديه. السبه تاعها الصفحة راحت لنا بفضل ربي سبحانه، ثم خونا عزيز ولا الناس ثاني توصلنا مع عزيز، خويا زيزو تاع باتنا وخويا الريبو تاع قسنطينه، تواصلنا مع خونا عزيز الحمد لله تواصلنا معاه وقيلا يومين ان شاء الله. كتب ربي ورجعت الصفحة. انا ديما نقول لهم هذه الصفحة تاع الجزائريين كامل، خاطر الصفحة هذه والله لا فيها لا ناقة ولا جمل، دايرينها غير الخير، سواء تاع التيك توك ولا الفيسبوك ولا الانستغرام. même تيك توك اللي طلع جات سبه وطلع عاود فات 650 الف، هذو كامل راح يكونوا الصفحات تاع التشجير وتاع نظافة والاعمال الخيرية، وربي يبارك فيكم كامل. ورانا هنا عند خاوتنا، والله رانا مرتاحين مع خاوتنا هنا عند في الحماديه. تحياتنا الناس الحماديه كامل، ونشكروا خونا عزيز بزاف وجماعه كامل هنا، وماذا بينا الناس كامل يدعموا خونا عزيز برو هذا، مادام غير كيما فتح لهنا في الحماديه، انسان طيب، ماذا بكم تدعموه كامل، وربي يبارك فيكم كامل ان شاء الله. ربي يحفظك ان شاء الله. وخونا عزيز اللي ربما ماهيش هذه المرة الاولى اللي استرجع حسابات، قام باسترجاع حصة صفحة حصة اليد في اليد للاخ نعيم سلطاني، والحمد لله المرة هذه راك استرجعت لنا صفحة كل الجزائريين. ربما زيد كنا خونا عزيز كلمة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جانا الاخ فؤاد معلي من ولاية باتنا، مرحبا به. راهو في دارو، راهو في الولاية تاعو، في البلدية تاعو، راهو شغل، راهو في الدار تاعو. بفضل الله وبفضل المجهودات التي قمت بها قمت باسترجاع الصفحة. يعني كانت رسائل كبيرة يعني كثيرة، كانوا من غيورين على الوطن تاعهم وعلى البلاد تاعهم باش نقدر باش ن récupérer الصفحة تاع خويا فؤاد خضراء باذن الله، اللي راهي تقوم باعمال خيرية ما يقدر يدير حتى واحد هذه الاعمال الا بفضل الله، يعني الا بفضل الله وبالمجهودات اللي راه يقوم فيها. الحمد لله احنا بفضلنا وعلى انا على شكل انسان بسيط. راني هنا نخدم البلاد تاعي ونخدم المحتوى الهادف. واش هي ملاحظة خاوتي برك، ان شاء الله يكون كامل الناس كما خويا فؤاد يخموا غير يديروا محتوى هادف ومحتوى نظيف اللي يخلي بصمة في المجتمع. مرة اخرى كي تموت وقدرنا ربي ان شاء الله نخليوا بصمة اللي يدعونا فيها اولادنا ويدعونا فيها المجتمع تاعنا، والحمد.